اهتمامتك الناس فوق في الاداره بتبتكر وعايزه منتجات تصدرها للعالم وتنزل بيها للسوق المحلي، وفي ناس تحت بتصنع. انت مفروض منك انك بتاخدي من الناس اللي بتبتكر وتنزلي الناس اللي بتصنع وتطمني للمنتج. تمام، صح كده؟ صح. بتنفذي المهمه دي ازاي؟ ببدا اخد الفكره واقسمها عندي حسب كل اداره وابسطها للناس اللي تحت اللي اقدر اخد احسن حاجه عندهم باحسن جوده باحسن تغليف باحسن كل حاجه، واضمن الاداره العليا برضو ان انا بقدمهم سامبلز واشوف هشتغل على واطور من الفكره اللي هم قالوها عشان توصل لاحسن حاجه واقدر انافس الاسواق العالميه، ما بقاش انا بنافس بس الاسواق المحليه. يعني اسالك سؤال، انت اللي شغال شغلتك دي بتهيألي لما بيدخل سوبر ماركت بيقعد يلف حوالين نفسه، ده اللي بيحصل على المنتج ده والمنتج ده، وده متغلف ازاي وده طعمه ايه، بتعملي ايه؟ هو انا يعتبر يعني بدخل عشان ما اشتريش حاجه، انا بدخل عشان ادور لاحسن حاجه، بعمل سيرش كتير من المنافس لينا، من المنافس، واعمل سيرش كتير بره كمان، مش بعتمد على المنافسه هنا بس، ايه الباكنج، ايه الجديد في كل حاجه عشان اقدر ابقى مواكبه، ما بقاش انا ما ارجعش خطوه واحده لورا، يعني اقدر ابقى على طول سابقه الناس.